فك عننا يا رب، اعفي يا رب. حوش حوش يا قادر، حوش يا اخويا، حوش عننا، ارفع بحكمتك، شيل اللعنة، شيل اللعنة عن البيت ده، احنا غلابة. حوش عنا يا رب، حوش عنا يا رب، حوش حوش يا رب عبيدك الغلابة. ايه ده؟ الريحة اللي هبدي ده؟ ايه الريحة اللي هبدي يا وليه؟ دي ريحة الطهارة. ما ريحة النجاسة تبقى شكلها ايه؟ اوف كفاية كفاية، موتيني. استغفر الله العظيم يا وليه ده؟ اها يا راجل، دي ريحة تفك اللعنة عن البيت. تفك عني لعنة يا عم، حرام عليك، امشي قولي كده. شوف بص يا وليه، تسمعني ايه؟ اقف هنا اما اكلمك. الله اسكتي بقى، انا خلاص فاضية، انما توصل لدرجة دي لا. قسما عظما يا فادية، قسما عظما لخليك تندمي على اليوم اللي انت اتولدت فيه، اخليك تبكي بدل الدموع دم. سمعك هيخش في عيني. يخش في مخشيش عينك. الله، هي حصلت ترشين البيت، ترش تبيع. استغفر الله العظيم يا رب. لله يا راجل، حرام عليك، استغفر. دي ميه طهاره، دي مره في داهيه، ترفع عننا اللعنه. انا هموت، اعوذ بالله. اخيه سامحهم يا رب. اخيه اخيه يا بابا، في ايه؟ اخيه اخي، الريحه دي القرف ده، احنا بتقولوا لي ايه القرف وايه الريحه؟ قولوا لامكم اللي بترش البيت تراش. بس هروح ارجع هناك، ارجع هناك، هرجع هنا، ارجع رجعوا. ده انا هرجع فين انا؟